زميلي جه قال لي في شغل بنشتغله من البيت، انا شتمته. لو انت عايز تتمتع بالحياة عموما اتمتع بالاوقات والله العظيم الصعبة اللي انت فعلا بتمر بيها صح. دلوقتي. الجزء ده هيتقطع في الاعداد، هحطه لوحده كده. انا ابتديت كده، ان الناس تشوف بعينيها وبعد كده تعمل شوية. سؤال مهم ومحيرني ومحير ناس كتيرة وبنتسأل فيه على الصفحة، وخاصة في أثناء حلقات البودكاست. هو دلوقتي أنا واحد ما أعرفش حاجة، خريج جديد، يعني ده أنا شفته بعيني في الورك شوب بتاعتي. حلو. طب يا دكتور رباب انتي كلامك حلو، سوفت سكيلز والتعاون والصداقة والحب واعملوا وسووا. أنا مش عايز كلام تحفيزي، ده اتقال لي امبارح. أنا تمام. مش عايز كلام تحفيزي في أثناء محاضرة. تمام. قلت له انت كلامك صح، انا ما كنتش داخله احفز، بس خلي بالك انا اعتبر ساعه بحفز. اديني طريق بعد اذنك وانا اختار. مم. زمان كان عندنا ميني ام بي اي، تاخد اتش ار وفاينانس وماركتنج، انت حر بقى تختار. مم. النهارده ما بقاش في مجال الا فيه 20 تشعب. حلو. الاقي نفسي فين وامتى وازاي؟ يعني موضوع الاوتوميشن انت عايز حد عنده لابتوب وشاطر في يمسك، ممكن يقعد زي الاي تي كده، يعني لعبته يستحمل اللابات، وشخص مش هارد وركر وينزل الشارع زي الشغل الاونلاين والكلام ده. مم. سوري الاوفلاين. لا ده عايز حد زي حضرتك ما شاء الله هيقدر يقعد ويجرب ويتست ويعمل ويروح ويجي وبتاع. فكره الكورسز، يحضر لمين وازاي وامتى وفين احضر انا اسفه مع احترامي طبعا حضرتك على طبعا. راسنا الله وناس يخليك. كتيره من اللي بتشرح في المجال على راسنا. امبارح قالوا لي رشحي لنا. مم. انا ارشح ايه في ايه؟ مين في ايه؟ يعني ارشح مين في الماركتنج ريسيرش مثلا؟ مم. عندك في الادفرتايزنج والبروموشن، عندك التشانلز، لا ده في فيسبوك، عايز تاخد حريف الفيسبوك خد روح مدرسه كذا، عايز تمام. استاذ التيك توك روح كذا. طب الكامبينز، ادخل ميديا باينج يا دكتوره ولا ادخل؟ انا عندي طالب امبارح خضني ومفيش مجال ما دخلوش. مم. الولد بقاله سنتين متلطش من اول التصوير لحد الميديا باينج وما وصلش، لانه عمل ايه؟ فتت نفسه في صح. كله وتاه. صح. فمعلش هو سؤال مهم والله، يعني انا عايزه حضرتك، انا بعد ما كنت هقفل، لا انا محتاجه حضرتك تفكر كده هتقولها لهم ازاي يعملوا ايه. بص. وبعدين بعد ما يعملوا ايه مم. يروحوا لمين؟ ما هو برضو انا عرفت اعمل ايه وعرفت ان انا مثلا عايز جزء الاوتوميشن، مم. هروح بقى لمين؟ معلش ما هو مين بقى؟ اسفه حضرتك، كان في المجال بقى فيه نصابين طبعا. وبقى فيه ناس محترمه، بس ده صح. داخل على ده. صح. الواحد عمل هوك حلو وشاطر بروح له اخد عنده الكورس. واحد تاني يعرفش يتكلم على نفسه اولهم حضرتك مش بتاع شغل، مم. بس بدأت افهم منك الكورس. طب انا اعرف منين؟ اميز ازاي؟ انا اقول لك بالنسبه مثلا هنيجي نتكلم عن كورس السي بي اي، ده اول كورس انا عملته خالص. تمام. وما كنتش معروف خالص خالص غير دلوقتي. فلما كان بيجي حد يقول لي تمام كلامك كويس، انت عملت ايه؟ اقول له ثانيه واحده، ادخله عندي اني ديسك. كنت بعمل كده، تعالى واخليه يعمل ريفرش بايده، لان برضو الصور بتتضرب، ممكن اوريك صوره مضروبه. تمام. اخليه يخش اني ديسك. اني ديسك ده اللي ما يعرفوش قبل برنامج بيدي اتاحه ان حد يشوف جهاز حد تاني، طبعا بصلاحيات محدوده. فاقول له خش اعمل ريفرش، يخش يلاقيني انا بالحاجات اللي انا قايل له هتلاقيها عامل $1000 او $1500. يعمل ريفرش تاني، خلاص الصفحه دي حقيقيه. النتورك دي اللي هي شركه السي بي دي حقيقيه وانت عارفها، ايوه، وانا عامل عليها باسمي. تمام. ده بقى اللي انا هشرحه لك. انا ابتديت كده، ان الناس تشوف بعينيها وبعد كده تعمل شويه. لما ابتديت اتعرف شويه بقيت ناس تيجي عن طريق ايه؟ ناس الوورد تقول اوف للناس ماوس. وورد اوف ماوث. اه. انا كمان خدت الكورس وحققت فخده. في ناس خدت الكورس ما عملتش جنيه في السي بي حلو، اي. رجعنا للسؤال الاولاني. امم. ان هو تايه، هو خد مع حضرتك كورس ومش دي اه. بتاعته مش حتته، طب هو هيميزها ازاي؟ ما هو لا، انا ما هو لازم بيجيلي لازم يقول لك يبقى انا عارف. اعرف منين؟ ما هو لازم دي. حضرتك حسن حظك خلاك اتحركت. جيل الثمانينات مختلف تماما عن جين زي. لما زميلي جه قال لي في شغل بنشتغله من البيت، انا شتمته صح؟ زمان. يعني مفيش اللي هو من البيت انا هقعد اعمل قلت ايه؟ لهم اقعد من البيت بالبيجامه؟ يعني ايه من البيت؟ قال لي بخش على موقع وانشر في منتديات. كان في زمان قوي في حاجه فتكات بينشر في منتديات. والشركه انا فاكر اسمها لحد دلوقتي، من اوائل شركات الاس اي او في مصر، شركه اسمها سيو ايرا. هقول اسمها اللي هي تستحق. كان ساعتها المنافس ليها سيو صح، بتاعت احمد عزت. تمام. اه انا عارفه اتعلمت على ايد احمد عزت الاس اي او. اه ما شاء الله من جورس في المجال ده. جميل. تمام. فقلت له يعني ايه؟ يعني قال لي بنقعد في البيت. قلت له يا عم انت بني ادم كسلان، انا هنزل. ونزلت ورحت وجيت لحد ما جه قال لي اخر فرصه هقولها لك. قلت له ايه؟ انا لسه قابض دلوقتي 3000 جنيه.
كان ساعتها مبلغ ب كبير. 3000 جنيه 300000 انا كنت شغال بقى مرمطون ب 500 600. جنيه و600 جنيه. انا ابتديت كده، فانا أخدت بصيت له كده 600 جنيه. قلت له ايه ده يعني خدتهم منين؟ قال لي عن طريق ويسترن يونيون. قلت له ايوه عملت ايه؟ قال لي عملت الموضوع اللي قلت لك عليه اللي هو الاس اي او، ابقى في البيت وبتاع. قلت له لا تعالى. بيعمل ايه؟ طيب ما هو دلوقتي ما هو عنده كل حاجه، يعني عنده الريلز كل. القصيره والشورت فيديوز. ما هو انا عندي 100 مجال. عندك يعني 100 بص حضرتك مريت على حد اه نصحك، طب ما انا اه. كطالب، انا وكل جيلي مين هينصحنا؟ انت اصلا المعطيات عندك اكتر مني. ما هي كترها ملخبطني. لا معطيات النصيحة مش معطيات الشغل. انت معطيات النصيحة عندك اكتر مني بكتير. انا ما كانش عندي، انا اعرف ان ايه شغل 12 ساعة، تروح وتتشعبط في الميكروباص، تقف بصباعين بس وتمسك في تمسك الحديدة في الحاجه وتطير وتبقى وانت، طاير كده. ده كانت معطيات. من دلوقتي والطابور نقف طابور. انت دلوقتي ممكن تخش على شات جي بي تي وتقول له مواصفات نفسك او المميزات اللي عندك. انا صبور، بقعد على الكمبيوتر كتير، بحب مثلا اوي الكودينج، بحب اتشعب، بحب اكتب، بحب ايه اعمل. ده ايه ده هو دي يبتدي. النصيحه الذهبيه دي، يعني انا اه اقول له وهو يكتب لي المجال المناسب ليا. اه. الجزء ده هيتقطع في الاعداد، هحطه لوحده كده. انا ممكن اكلم شات جي بي تي سواء نسخة مدفوعة او مش مدفوعة، اقول له على الحاجات اللي انا بحبها. يعني في واحد بيحب قوي يتفرج على كرتون، ممكن ينصحه انه يصور نفسه وهو بيحلل افلام الكرتون ويعمل محتوى على اليوتيوب. بس انا بنصحش بكده. يعني انا مدرستي قديمة شوية، اعمل حاجة مفيدة. اه كنت لسه لحضرتك الحاجه اللي اه ليها. مش انا حاجة تجيب بخاف من حاجه فلوس. بتبقى بتايم لاين، لا اللي اقصده ايه، في حاجات بتطلع حلوه بس بحس ان ليها عمر. حضرتك فاهمني؟ مش يعني موضوع ليها عمر وقت كمان. وهتطير. انت اسمع، انت بشغال ايه؟ يعني انا اغلبية الشباب اللي بقابلهم يقول لي انا بقدم محتوى كوميدي حلو. حلو. بس ايه بقى انت بتعمل ايه؟ بعدين لما تكبر هتعمل ايه؟ انت بتعمل بعد ما ايه؟ دمك يبقى تقيل. انت محتوى في كوميدي. الاربعينات كده. طلع ان المحتوى الكوميدي اللي هو بيقدمه ده انه بيجيب مقاطع مضحكة ويطلع نفسه على جنب كده ويقعدوا بصوا عمل ايه، بصوا سوى إيه. يعني انت شغلتك تقول للناس بصوا. انت هتكسب ماشي مفيش والله حلوه مشكلة، دي، ايوه. واليوتيوب دي هيديك شغلانه، دي فلوس. شغلانه مهمه اه دي. طلع اسمها رياكت، انا بعمل رياكت. الله، يعني انت شغلتك عند رياكت؟ ده الستات الرياكت بقى. ده زرار بندوس عليه في الفيسبوك، انت عند شغلتك زرار. الستات شغال ايه؟ شغال زرار. زرار اه يعني. عند الستات عندنا الوليه دي جايبه صحتها منين؟ بتقوم الصبح تمسك شقتها تنفضها، فانا اه افتح الاقي تحت كده الروتين روتين. اليومي. اه دي قامت، دي قويه، دي مسكت المطبخ، دي عملت الحمام. هو كل يوم كده يا ست انتي؟ والله وتلاقي 1 مليون فيو. اللي هو يا جماعه احنا بنقدم حاجات مهمه والله، وما بنشوفش ال 1 مليون فيو ده ما في اللي دي انتوا دي بتقولوه. مشكلة ما ملهاش حل. يعني من زمان قوي هتلاقي لعيب التفاهه ليها الكورة. جمهور. لعيب الكورة تمام خليناه بياخد مبالغ مهولة، ربنا يبارك له، واحنا بس اللي بنروح فين؟ نشجع اه ونتعمل ما اه. ده لعيب الكورة. الست اللي طالعة بتعمل حاجة ممثلة او مغنية او انا عايز اشوف ايه القيمة. ما تجيش تقول لي اصل ده فن حلو. انا بتفرج، يعني مش هقول لك انا انا راجل نفسي مش عارف ايه. بستغرب، كل انا واحد بتفرج بتظهر لي اه. في المقترحات وانا مش بتاعت. ده مش الانترست بتاعي، اقول مم. الفيسبوك اتجنن ولا ايه؟ لا انا بتكلم، هو الفيسبوك ليه توجهات تانية، اه يعني طبعا، ده ده هو غير دلوقتي ان بيعرض حاجات تانية. الستوريز اللي بتطلع كلها سيئه جدا، اه كانها مقصد. لا انا بتكلم دلوقتي على الناس. الشباب بيبص هو على اللي ايه؟ انا بيوجهني. عايز فلوس. قبل ما فمش تقول انا مهم بقى عايز فلوس الطريق. قول انت اه عايز فلوس تعمل بيها ايه. يعني انت دلوقتي لما بيجي لك فلوس، انا بشوفهم واعرف ناس منهم بيروح عشان يسافر دبي، وتركيا، ويروح عشان ويقول لك اعمل اسافر شوبينج فين اه، ويتصور. ويجيب بتاع والكلام ده كله. عملت ايه بالفلوس؟ يروح الشيف بروك. يعني انا كسبت النهارده 10000 جنيه، انا هاكل في الشيف بروك والله العظيم. هتقول ايه مم. ده؟ طب ايه مثلا؟ انا عندي شباب بيجوا الانترنشيب، والله لو حضرتك يعني جيت، انا اسفه مش قصدي، يعني انت بقى هتشل. الولد فعلا فعلا لبسه ومواصفاته وجايب ميكروباص وطالع روحه تعبان. مش هقول لك مثلا، يعني هو ساكن في حته شعبيه جدا وتعبانه وظروفهم، مم. وماسك الايفون، عامل جمعيه وبدل الجمعيه اتنين وتلاته وماشي بالايفون. طب انت بتستخدمه في شغلك يا حبيبي؟ يعني بتصور بيه مثلا، بتستخدمه في حاجه مهمه، الكاميرا حلوه بتاعته؟ لا يا انا والله دكتوره، ما انا اقدرش بقالي امسك 7 سنين القديم. ما غيرتش انا موبايلي. والله ما معيش ايفون لا بصراحه. 7 سنين ما ماشي غيرتش موبايلي ماشي، انا اصلا. مصدقاك، انا صدق. ليه؟ بيعمل لي المهام بتاعتي ماشي. خلاص. بس ممكن اغير للعيال دي عشان خاطر. بنسميها لغه لغة الأغنياء. يعني ايه؟ لغة الأغنياء، شوف مم. الناس الكبار لما بتقابلهم أغنى أغنياء العالم، أنت بتقابله اه لابس لبس عادي سيمبل خالص. جدا اه اه. اه والراجل واقف في طابور من ماكدونالدز، طب ما ممكن يطلب ديليفري مم. ويدي الدليفري اللي يديهوله، ممكن يجيب طباخ خاص يعمل له كل اللي هو عايزه. اه
بتفرج الاقيه واقف والناس بتتصور معاه والدنيا مفيش اي حاجه. تعالى شوف بقى تفاهه بعض الشباب اليومين دول، مش بقول كلهم، انا مش بعمم. هو احنا اللي اه غلطانين كناس قبليهم. يعني انا لما ابني او بنتي بيجوا يتفرجوا على حاجه، مراقبهم 24 ايوه ايوه، ساعه وتقول له بيتفرج على ايه، ولازم وتغذي مخه اعرف والتغذيه انا البصريه. بقى اغذيه، يعني خليه يتفرج. طبعا في حاجات بتعدي مني، بس بعد كده او اعملها له. يعني مثلا اديك مثال بسيط جدا، في فيلم اسمه موانا. اه عارفاه. تمام. البنت هتروح هتقع في البحر عشان تجري ورا المركب، وفيها اسمه ايه ده كان الوحش اسمه ايه؟ انا فاكره اسمه بس مش استنى جاي معايا هجيبه دلوقتي. دلوقتي. كان اسمه احنا ايه، في حد عارفه؟ الكومنتات اكتبوا لنا اسم الوحش لو سمحتوا عشان ماشي، نعرف المهم هو مش نفتكره. وحش، هو المفروض ان هو رايح يساعدها عشان يساعدها، يودي بس هو شكله يعني فهو سابها ضخم. رماها في البحر ومشت، فهي بتعوم تمام علشان تلحقه، مع ان المحيط او البحر هو اللي كان بيساعدها وودالها المركب عنده. فانا استغليت اللقطه دي وقلت ابني قلت له بص، البحر ما ساعدهاش. هي عملت مرتين ثلاثه كده بايديها، بعد كده قام المحيط موديها بسرعه للمركب. قلت له ليه هو ما ودهاش من اول مره؟ عشان هي لازم تسعى، لازم حاولت. تسعى وتحاول الله، الاول. حلو قوي المسج ده. فاحنا ممكن ناخد الحاجات بس نعمل لها اسقاط على حاجات تفيدنا او تفيد وان هو يطلع الطفل. يشغل دماغه. انا بقول ايوه لحضرتك، انا الانترنشيب بيجي لنا 10 والله 9 عايزين فلوس قبض. حضرتك انا عايزه ابقى مدير تكييف، طب يا حبيبي احنا كذا، لا السالري، طب انت ايه عندك تقدمهولي؟ لا وانتوا صح عايزين تستغلوا مخي وقدراتي. انا بحس ان اللي علمه يعني اساسا ضيعه. صح. هو بقى الرول موديل بتاعه. انت بتشقى ليه؟ مم. يعني يقول لي على فكره يا دكتوره، المرتب اللي حضرتك قاعده تتكلمي معانا وتقولي ايش او اعمل، طب ما انا ممكن افتح لايف بالليل. شفتي حضرتك شاكر اللي جايب كذا مثلا بياخد مليون جنيه في اللايف وجايبينه في حلقه وبتاع، وده مم. محاولات مرهقه ان انت تضيع لا، او هي اصلا جيل. الموضوع بتاع التيك كتيبه توك، مداهم موضوع التيك توك ده ليه حتة تانية خالص، ده ده دي ده ده وكالات وغسيل غسيل اموال. اموال. انا عايز اعجب في كل اه بودكاست والله العظيم، زي الموضوع ده يعني غيظني بشكل آه. مش طبيعي. وبعدين انت انا نفسي اعرف هو بيغيظنا ليه. ما عشان هي ولادنا في الاخر بيتأذوا. لا، ما هو لا، ما ينفعش انا اطلع ابني ان هو يتأذي او يغير، او ماشي، ما لا هو انا بيقابل. اطلعه عارف اصلا. حاجه، كان بقابل زميلي في المدرسه وليه راكب اه بي ام وانا استلم، ما انا برضو عايزه افكر ايه هو عمل المشكلة؟ ايه. انا كنت بلعب كورة وانا صغير. تمام، كنت لعيب كورة حلو يعني عاجبك. كنت بلعب في نادي اتحاد الشرطة. تمام. انا اساسي بيت والدي في المطرية. فلما خدوني من المدرسة اتحاد الشرطة، فدي حاجة كبيرة قوي. كان كل اللعيبة هناك بتعمل ايه؟ كانت العربيات بتاعت ابهاتهم تدخلهم لحد الملعب، وهو جاي ماسك بي ام الجزمة. ومرسيدس ومش اه عارفه اه ايه، ومامته تجيب له وانا هديه رايح بقى ايه لابنه. بقى، رايح بايه في اتوبيس 41 بشرطة تركب فيه وافضل متشعبط لحد ما اوصل. كنا بنتمرن في كلية الشرطة اللي في العباسية، اوصل واخش. عمري ما بصيت ده جاي صح، بعربية. القناعه. لان انا ابويا رباني الحمد لله كويس جدا، اللي هو انا ماليش علاقة بحد. بس مين اللي كان بيلعب اساسي، اللي بيكسب الفريق؟ انت. مين؟ انا. وكان في محمود فتحي وكان في علاء. لكن الناس التانية ولاد الضباط وبتاع ليهم برستيجهم، والكابتن يوم يقف اول ما ابوه يخش، ظابط بقى اللي او هو ليه هبة. الريبيتيشن والسمعه وكان والفلوس. ساعات يغيرنا عشان وينزلهم، لازم هو بس مش امتى؟ هيسكت امتى واحنا اه كسبانين؟ اه ليه؟ اساس الفريق مين؟ محمد صلاح ما هو حكى قال لك انا كنت مفيش خالص يعني. انا بمشي وبركب على رجلي وبعمل وبسوي، فالبدايه صعبه. اه يعني البدايه مرهقه وصعبه. انا برضو مش عايز اودي الناس للحاجات اللي هي بتاعت المشاهير قوي، اللي هو انا نفسي اطلع زي محمد صلاح. لا، لا لا بالظبط، انت انت احسن هو منه. حالفه الحظ في دي، مش لازم بقى كلنا انت اصلا احسن منه لسبب هو بيعمل ايه المفيد اللي بيعمله. هو بيجري ورا حاجه كاوتش. انما انت عندك المغني العلم وسلطه العلم. المغني تعالى اقعد معاه. على فكره ممكن صلاح يبقى احسن منك في حاله واحده، ان هو ثقف نفسه، بيقرا ان كتير. هو بيقرا كويس، فاهم في كل المجالات. ده لو يعني انا ما اعرفش، لو قعدت تتكلم معاه لقيت بني ادم مليان، مش بني ادم فاضي. تعال على واحد حارس مرمى كبير قوي في منتخب مصر، مش هقول اسمه، تعال اتكلم معاه تلاقيه فاضي مع فاضي. انه مليان فلوس. بس هو كبني ادم فاضي. يبقى احنا نحاول فعلا يعني. انت آه ابقى مليان من جوه، من نفسك انت مليان، عندك معلومات، عندك قناعة. اول حاجة تبقى عارف ان مهمتك الاساسية في الارض، التعمير في الارض. ان انت وما خلقت الجن والانس الا الا ليعبدون، ليعبدون. دي مهمتك العمار في الاساسية. الارض. وتعرف حاجة تانية، الشيطان يعدكم الفقر. الشيطان دايما هيوعدك انت فقير، انت معاك، بص عمر مش عارف مين، بص حسن ايه، مش هكمل بقية ده معاه ومعاه وبيطلع انت مش باصص للفلوس، انت باصص للعيشة الوحشة
اللي هو عايشها ونفسك تعيشها، ومش انت اللي باصص شيطانك. هقول لحضرتك حاجه، يعني انا كنت هقطع واقول نصيحه، هقول لك مم. حاجه في النصيحه دي. امبارح بقول لهم في واحنا بنشرح، انتوا خلي بالكم ان انتوا كتر الفرجه على السوشيال ميديا بتبني لك في حاجه اسمها الاكزاكت لايف، يعني الحياه صح. المثاليه. هي انت بتصحى، هي بتعمل ايه عشان تحط الموبايل وتنام وتقوم قدام الكاميرا؟ ايوه. صحيت من نومي النهارده، شربت كوبايه القهوه بتاعتي، فانا بقول بيقولوش لهم قهوة، هي بيقولوا بتبقى فرفشتينو عشان فرابتشينو، اه. والمكنه، مكنه ايوه القهوه ايوه هي حياتهم كلها هدايا. وعايزه طبعا. اقول لك في مسلسل معمول او فيلم بتاع هنا الزاهد بيحكي، اه عارف. مش هنا الزاهد، بيلا، اسمها بيلا مش عارف ايه كده، شفت المسلسل. بيحكي بتاع ممثله هي مع جوزها طول اليوم، هو بيصورها في اي حاجه، مش اه مهتم لما بمشاكلها لما طلعت لايف بالساعة، شفته ولما جت الفيلم ده. ترقص ووقعت تقول له انا مش عايزه ارقص، طب بتاع يحصل اي موقف، لا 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 يا جمهوري العزيز. اه واحده بتحكي، يعني محلله نفسيه محترمه انا بحترمها على المستوى الشخصي، واحنا قاعدين في ميتنج، فبتقول لي والله انا بيصعب عليا تصدير الصوره ان العربيات على طول بتلمع ما فيهاش تراب، هم وشهم حلو عربيات يعني مطربة جلاسي تحت. سكين، وده مش حاصل، وهم حقنين ومبهدلين وشهم و100 حاجه. ما طلعوا آه، قبل كده في كاميرا صورتهم من غير ميك اب واتفضحوا كلهم. فاكر؟ ايوه. اللبس، هل كله ماركات؟ هل كله ميرور؟ كلمة ميرور اللي طلعت للشباب، كلمة كوبي، هاي كوبي. زمان كنا بننزل العتبة انت بتجيب اي حاجة بتلبسها وتروح انت ظروفك كده. اللي كانت بتيجي في وسطنا وتقعد تقول الشنطة جوتشي، الشنطة ده ال سي، ده زارا، كنا نتريق عليه. والله ايوه كنا نتريق نقول دي محدثة نعمة. صح. يعني انا بحس ان نوفريتش ده هو لازم يعمل كده. كلاس اي بلس، الناس اللي متعوده ومولوده مستريحه ما بتعملش ما التصرفات تعملش دي كده وما خالص. بيسعاش لده. وفكره ان انا بقى عندي مباح ومتاح اعرض اي حاجه حرام حلال لمجرد ان انا اوصل، يعني وانا بحكي للشباب في الورك شوب ولد بيقول لي لا، طب هو معلش في حاجه حضرتك ما قلتيهاش، هو ليه؟ طب ما هو وصل، ما هو ليه الاودينس بتاعه؟ قلت له وصل مين ليه الاودينس والايه؟ وصل امتى؟ مين اداك المعيار ده؟ قلت له ده لو قفل الكاميرا دلوقتي هيكمل. فالولد سكت. قلت له ده بياكل ببلاش، بيشرب ببلاش، بيلبس ببلاش، مع احترامي والله فيهم ناس احنا ساعدناهم في الستارت مم. وجينا نطلبهم للبودكاست ان هم كنا عايزينهم مؤثرين، بعدين مم. ابتدوا يعملوا حاجات. التيم عندي قال لي دكتور ما هو ينفعش. ما بقاش مؤثر خلاص، هو صح. اتجه لكذا كذا، بقوا يوروني بقى اه. الحقيقه يا دكتور ده لا فتح ممكن، لايف ممكن بالليل. يبقى اه مؤثر غلط، يعني انا اثر فيك كان الستارت بالغلط. كانت حلوه جدا وكان مم. بيتكلم مش عارفه الشباب مره واحده ويوريهم دول ويوريهم قصص نجاح، فاحنا كنا فرحانين مم. ان هو مره واحده لقيت الشباب بيبعتوا لي منشنات دكتوره فاتح لايف بالليل تيك توك وبيهزر مع بنات وداخل جولات فانا دخلت له ليه كده ومش عارفه، وانا زعلانه وصعبانه عليا قوي. قال لي يا دكتور وانا هقعد طول الوقت هاتي واعمل كل يوم محتوى وادور على كونتنت جديد واقعد ارفعه والصفح تقع؟ لا انا اللايف ارحم لي، انا بفتح ودلوقتي الوكالات بتبعت لي فلوسي والناس انا جالي امبارح، بس حضرتك زعلانه؟ انا امبارح جالي 200 الف جنيه في اقل من نص ساعه، فمعلش حضرتك زعلانه انا مبسوط. فاللي هو ايه ده؟ قعدت كده مع نفسي قلت طب هو مقياسه كده، هتقولي للصغير ده انا الكبيره واتكبست، انت هتقولي للصغير ايه؟ بص، في كان دايما يقولوا لنا زمان، يقول لك المتعة مش في الوصول، المتعة في الرحلة. انا ما كنتش فاهمها، انا ما كنتش فاهمها لحد ما جيت في مرة. انا لما باجي مثلا اروح مصيف او اي حاجة، ما بسافرش بالباص، بسافر بالعربية معايا. ان انت سايق الطريق اه. فانا الكلمة بتتقال وحلوة وجميلة، بس ما فكرتش فيها. لكن لقيتني ان انا كل لما باجي اسافر ممكن اروح اقعد يوم. بس انت محضر للطريق والاغاني الطريق، والاكل اللي هيحصل في الطريق الطريق والمشروبات الجبال ومش عارف ايه، والبريكس والكلام وهقف مع هنا حد وهعمل جنبك. هنا. لقيت ان انا لما بروح اصلا، لو رحت في اي حتة في اي مصيف، انا بروح ما بعملش حاجة غير اني خدام عند العيال الصغيرة. هو تعالى حضرتك لعبني اللي خدام؟ بالعجلة. متأكد؟ ايوه. متأكد يعني اللي اه. بيغسل وبيعمل بقى ما انت احنا اللي قاعدين في خدام؟ الفندق، طب مين اللي هيغسل طب ويعمل؟ خلاص طب ماشي، لو في الفندق اه اصدق. بنروح نقعد يوم او يومين، ممكن ما مرضية يكونش بقى، وديني وشيلني ما يكونش وحطني. روح، يعني ما نروحش نقعد فترة ولا حاجة، لا هم يومين مش مستاهلين السفر. لا انا هسافر ليه؟ عشان انا متعتي في السفر. لكن لما بنوصل ببقى خلاص، احنا عايزة اقطع خلاص شريط. قاعد. نزل بسين، دي غريق، لا دي مش غريق، طب هاته، طب هات العوامة، طب ده هنعمل ايه، اخويا طب تعالى ضربني، ده ناكل. حصل، ده جار، انا جعان بقى، انا اه. جعان فتح فهي نفسي. فعلا المتعة، لو انت عايز تتمتع بالحياة عموما، اتمتع بالأوقات والله العظيم الصعبة اللي انت فعلا بتمر بيها صح صح، دلوقتي. الشقة اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله ده كلام
مش كلام وخلاص. الشقه اللي بيدي احساس بمتعه ان انت ركبت عربيتك من فلوسك، بشقاك بعرقك انت وتعبك. هتحس بطعم الفراخ المشوية امتى غير لما تكون بقالك اسبوع بتاكل فول وطعمية؟ لكن لو كل يوم بتاكل فراخ مشويه، مش هتحس بطعم، خلاص الموضوع خلص. انا عارفها، فهبتدي ان انا عايز انوع. همل بقى ندوق السوشي النهارده يا اه، شباب. بس انا موافقه، كل يوم اديني فراخ مشويه وسوشي وانا هقعد معاك وانا في من البيت عند برضه. ابو خاطر جميلة. انا اتشرفت الله بحضرتك يخليك. جدا والله. حلقه يعني انا بصراحه الحلقات دي دسمه، وانا الله مش هسيب يخليك. حضرتك. سيزون 1 ده هندخل في سيزون 2 ان شاء الله، ندخل مش في هنسيب سيزون 2. حضرتك وشرفتنا. الله يخليك. ده والف انا الف شكر، اتشرفت يا بيك رب تكون والله. استمتعت معانا يا رب اكيد طبعا، اكيد يعني. طبعا. واشوفكم ان شاء الله في حلقه جديده من بودكاست جديد مع ضيف جديد. شكرا.